Hello، كيف الشباب؟ اخباركم؟ معلومكم اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد ل Black Ops 6، وهي التجربة الاولى تقريبا، ومشاهدة ممتعة. ما يموت الكلب، ما يموت. اوه اوه على ال headshot اللي بلع هذاك. احول يا زلمه. هلا وقت تبديل سلاح. مش عارف بس عندي 60 frame انا. هيك لعبة على 60 frame مستحيلة. انا صرت حالي قتلت. Losing A. Sniper's gone. Push lost B. We're losing out. لا لا فنشوا يا زلمه، ما عم تفنش. ما حدا معي، ما حدا معي. team وينه؟ اطلع. Controlling Bravo. UAV inbound. Get UAV on grid. حبيبي حبيبي، شو هال loadout هذا؟ Losing A. Taking B. Cover my ass while We're losing Alpha. يا اخي انت الثاني اللي جنبي وينه؟ شو عم يعمل؟ Losing Bravo. ليك ليك الكنابر، ليك. TACOM, I need eyes overhead. يكون على الالعاب يا زلمه، اذا بتعرف الواحد عمره. Oh shit. Losing B. هاي ال stun، هاي ال stun عجيبة عجيبة. Let me see UAV inbound. يا الله القنابل اللي باللعبة. شو في؟ Controlling Bravo. هذا معنا، هذا معنا برضو. يلا شو في؟ Going out. Losing A. Getting UAV on grid. Securing Charlie. We're losing Alpha. Taking B. Charlie. لا ال stun لا. What the fuck's going on out there? Tighten up and show some spine. Watch my six. Net call. Enemy watchdog helo inbound. B locked down. I'm in nuclear mode. Light the candle. بربكم ما عم يتفنش ليه؟ ليه؟ لا، شو في؟ الو شو في؟ خلص ال game. Okay. انا سمعانك يا كلب، بس فكرته رفيقنا. خرب يومك. ما اسطوري. Tossing frag. لا يا لا يا هرمة لا. Target removed. حرام. لا لا هذا game من اوله لازم نجيب الاول حتى يموت الكلب الهرمة. وينكم؟ لا موت يا كلب. قتلوه خرب يومي. استغفر الله العظيم. لا يا رب يا رب. Oh shit. لا لك عامل reload بقى، شو بك؟ Hostile UAV established overhead. Got their long gun. اوه والله صار اسطوري. انا صوت المقطع بس يلا. Spring mine spotted. Hostile assault pack destroyed. ما دخلت ما دخلت. Sniper threat defused. Hostile RCXD in your AO. بلعوا. هات شو؟ اوه انا عم بتطلع على السيارة. Sniper's dead. You can come out now. لعبة اسطورية، لعبة اسطورية. لك خرب يومي. الو سيارة، شوفي. Clear. Sniper is down. بطح سوي اشي. طب انا كيف بطح؟ صح صح. تعرف الحركة؟ عجبتك؟ دخلنا؟ اوه خرا الالغام يا زلمة، الالغام اخرى من القنابل لسه. Sniper's dead. لك وراي يا الله، شو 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 غبي. Marking target location. 50 frame، مستحيل مستحيل اراوغ. لا اطلع اطلع، ايوه. Got their long gun. Watch your fire. شو هال AK هاي؟ اوه Clear. Sniper is down. They were already dead. Hadn't realized. حركة اسطورية والله، ال movement اسطوري يا زلمة، بس لسه بدي اتعود، لازم اتعود. لا تقلي مش انا الكل الاخير. كلب البدو، كلب البدو، مش انا الكلب، الكل الاخير. كنت حقول الكلب الاخير. استغفر الله. Oh shit، كم واحد عم يطلع بخلقته. طيب هذا من خصمنا ما؟ 32 kill، كويس كويس.